بسم الله الرحمن الرحيم وقال الحمد
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من فتبسم ضاحكا
وأن أعمل صالحا ترضيه فتبسم ضاحكا وأدخلني برحمتك في عبادك لأعذبنه عذابا شديدا أو ليأتيني بسلطان مبين فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ وجئتك من سبأ فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ
وجئتك من سبأ بالنبأ فما كنت غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان
الخبأ في السماوات والأرض اذهب بكتابي
ألا تعلوا علي ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون
وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع بل أنتم بهديتكم ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال يا
وإني عليه لقوي أمين. أيكم يأتيني بعرشها وإني عليه لقوي أمين. قال الذي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها ادخل الصرح صدق بسم الله الرحمن الرحيم.